مرة على مرة كي نحب نضحك نزابي ونشوف. كان اللي ربي يهديهم. دون برنامج، دون مستوى. هذه الجزائر، هي أدراك من الجزائر. جزائر بوتفليقة، مش جزائر جزائر، جزائر بوتفليقة. لازم احترام لهذا المنصب.